انا ما عنديش حاجه اسمها حاجب يبقى غير حاجب، لازم الحاجبين يبقوا مظبوطين مسطره، والا هبقى انا مقريف كده او تحس ان انا كده ايه يعني في حاجه مش مظبوطه. طول ما الحاجبين طالعين مسطره انا ببقى مستريح نفسيا ومبسوط. نبص بص على الحاجبين دول، شوف شكلهم عامل ازاي. يلا. طبعا ده كان قبل، صورته لكم قبل. حاجبين زي بعض للراس كده. عملنا ازاله فوق لانه كان عالي كانش مظبوط. اللون ده بني متوسط. ما ينفعش يبقى عندي شرشره في الحاجب، لازم ان الحاجب يمشي ستريت مظبوط كده فوق وتحت، ولازم يبقى فيه نسبه وتناسب ما بين الراس وما بين الديل. 8 المفتوحه دي شيك قوي. الحاجب ده يكون نازل قوي كده اهو، ولا يكون مرفوع قوي كده. ندي مساحه للعين. في ناس كتير بتعمل تاتو حواجب عادي، وفي ناس بتقول انت لسه بتعمل تاتو حواجب عادي لغايه دلوقتي. طبعا التاتو الحواجب دوت اذواق. في ناس بتحب التاتو العادي، في ناس بتحب المايكرو بليدنج، في ناس بتحب النانو مايكرو بليدنج، في ناس بتحب الميكس يبقى من قدام شعرايه شعرايه ومن ورا تاتو. فالموضوع كله اذواق. في ناس بتحب البن الغامق، في ناس بتحب البن المتوسط، في ناس بتحب البن الفاتح. فاحنا بنشتغل على حسب الكلاينت ما هي عايزه بس.